السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيان، كلشي على خير. كنتمنى ان شاء الله تكونوا باحوال جيدة ان شاء الله. وكيف ما العادة اختكم vlog جديد، فيديو جديدة في القناة. دائما اختكم اسيا كوليكسيون كتنوعكم بشي حاجة اللي جديدة، شي حاجة اللي مختلفة على جليلبات اخرين. ومن اليوم البنات جبت لكم collection جديدة. اليوم ما جبتش جليلبات، جبت اليوم غير قفيطنات ديال العيد الخفافين نهار الصباح ديال العيد. المهم صراحة شي حاجة زوينة ما نقول لكمش، جاي قفيطين خفيف وزوين وبارد في هذا الصيف هذا. المهم درنا هاد الطريسنات هكا خفافين هنايا، ودرنا عقيدات في اللون في اللون في اللون في اللون، جايين هكا جايين غزالين. ودرنا هاد الحجيرات هادو كما كتشوفوا، هاد الحجيرات الرائعين، شوفوا كي كيجيو زوينين وكتجي في نفس الوقت خفيفة évasée. جاية هكا évasée. هذه البنات ما درت لها لا فتيحه لقدام لا فتيحه في سميتو، كتجي هكا كتجي مسراره. المهم كتجي خفيفة ودرت شريبين معاها. وكنتمنى البنات تعجبكم هاد الشكيله هادي، ولا بغى شي واحد في شي لون اخر مرحبا، علاش لا. وكيجي صراحة خفيف وحلو حليلو، وتقدري تستقبلي به الضياف ديالك نهار العيد. كيجي مؤدب وكيجي صراحة زوين ومستور. وكنتمنى البنات يعجبكم، ونمشيو لتشكيله اخرى ولون اخر. هانتوما معايا حاجة كيحمق. المهم هذه البنات هذه خدمة ديال اليد ماشي د الماكينة. المهم كلها غادا بالعقيقه البنات كما كتشوفوا. هنا درنا ديك الملاقيه، هنا درنا غير الملاقيه ديال العقيق. شوفوا هنا في الكل، شوفوا هنايا في التقويره، غادا كلها ملاقيه ديال العقيق، كلها مخدومة بالعقيقه البنات. جاي قفيطين صراحة غزال، وفي التوب crêpe de soie البنات، توب crêpe de soie. المهم هذه البنات شوية جاية la taille، جايين شوية مزيره انايا. وهنايا البنات شوفوا هنا خدمناها بالجيلاتين، شوفوا كي جاو وريضات صراحة جاو فنين. وهاد اللوين صراحة جا كيحمق. المهم البنات هذه شوية جاتني انا هنا مزيره، mais ماشي la taille ديالي، هذه la taille L. ودرت لها البنات البلغه في اللون ديال هاد الحجيرات هذا في الزيتي. كنتمنى البنات تعجبكم. وشوفوا كلها غادا بالملاقيه ديال العقيق. المهم البنات اللي كيسولوني بشحال هاد القفطان بحال هكا بالثوب كلشي، هذا البنات 700 درهم، 14000 ريال. اللي بغى شي حاجة مرحبا، واللي بغى في شي لون اخر مرحبا والف مرحبا. المهم كنتمنى البنات تعجبكم، صراحة طلعت زوينة هاد la couleur، صراحة جا زوين. المهم هانتوما معايا ونشوفوا تشكيله اخرى. هاد اللون هذا، هذه عاوتاني جاية مختلفة الخدمة ديالو. جاية هنايا البنات بحال الخدمة ديال الراندا كما كيديروا هنايا. انا درتها غير في الطريسنات، شوفوا درتها غير في الطريسنات هنايا، ودرت لهم هاد الحجيرات هادو السبورات هادو في اللون ديال الثوب. جاية الصراحة زوينة، كيجي خفيفة البنات، خفيفين، جاي الصراحة زويون وجاي مؤدب. والبنات راه الثمن ديالهم جد مناسب، 250 درهم. صراحة زوين هذا الموديل هذا، 250 درهم. والموديل الاخر حتى هو 250 درهم، والموديل الاحمر اللي ب 300 درهم. كيجيو خفافين البنات، خفافين ما نقول لكم صراحة، كيجيو غزالين والثمن جد مناسب. هانتوما معايا نمشيو فشي تشكيله اخرى ولون اخر. هانتوما معايا هاد القفطان هذا حتى هو صراحة جا غزال البنات، جا كيحمق. حتى هو مخدوم هنايا بالسفيفه، ودرنا له عقيدة نص طوق، ودرنا هاد الحجر هكا، جا زوين البنات شوفوا. ودرتهم حتى هنايا في الكميمات، وجاي évasé بصاله عادية. صراحة هاد الموديل هذا، صراحة هاد اللوين هذا جاي مع شي عروسه، ودرت له الشربيل نفس اللون ديال القفطان. الكميمات البنات كيجيو mini carré، كيجيو زوينين. كنتمنى البنات تعجبكم حتى هاد التشكيلة هادي، وما تمشيو فين تشوفوا تشكيله اخرى ولون اخر. هاد الموديل هذا صراحة جا غزال حتى هو، قفيطين حتى هو كما العادة. هذا شي شوية جاي خفيف وممرح، وجاي فيه كمام mini carré جايين قصارين، كيجيو فيهم هاد الحجيرات هكا. هذا كنشري وخدمته بالبرونز، كيجي الصراحة زوين. نتمنى البنات يعجبكم. وجاي الفتحة فيه القدام، كيجيو البنات خفافين وكيجيو روميين هكا، كيجيو مزيونين. وكنتمنى البنات يعجبوكم. شوفوا هاد الحجيرات هادو كي جايين صراحة كيحمقوا. كنتمنى البنات يعجبكم حتى هاد القفطان هذا، وما تمشيو فين نشوفوا شي تشكيله اخرى. هاد التشكيلة ديال القفطان خفيف ديال نهار العيد، اللي بغى يلبسو نهار العيد كيجي خفيف، كيجي مسرار هكا، وكيجي évasé البنات. شوفوا خدمته انا البنات في الذهبي، برونز ذهبي، وهنا درت هاد الحجيرات هكا كيجي زويون، والطوق ما كيجيش واسع، كيجي مؤدب وزويون. وهنايا كتجي البنات فصاله عادية، فصاله عادية، وكتجيني الفتحة لقدام البنات، كيجي خفيفة البنات، والثمن ديالو جد مناسب. اللي بغاة الثمن جد مناسب 250 درهم. خفيفة البنات صراحة، وحتى الثوب ديالو زوين، الثوب ديالو كريب، غادي كريب، وهو جاي بحال غادي الخيط، هو كريب، كيجيو قفيطنات فيه بحال هكا، كيجيو الصراحة مزيونين. كنتمنى يعجبكم، ونمشيو للقفطان اخر ولون اخر. البنات كما كتشوفوا هنا فين حبست la vidéo ديالي. كنتمنى البنات يعجبكم التشكيلة ديالي. الى الفيديو القادم ان شاء الله. ما تنساونيش دعموني في القناة ديالي، وشكرا جزيلا والى اللقاء.